مشاهدينا من البريك رجعنا لكم. برحب فيكم انا جوال من هالمنبر الاعلامي مريم تي في. بيسعدني بهالمناسبه رحب بسعاده سفير كولومبيا السيد فرناندو حلو. اولا. Hola, ¿cómo ¿Cómo estás? está? Bien. Muy bien, muy bien. Entonces, es un gran placer de hacer esta entrevista con usted, el El placer embajador siempre de será nuestro. Colombia en Líbano. Muchas gracias. No, por favor, el placer siempre es nuestro por poder estar acá. Muchas gracias سعادة السفير. رح نرجع نرحب فيك مجددا بهالمنبر الإعلامي. أنا جوال برحب فيك وشكرا لتخصيص الوقت بهالفكرة تنحكي عن كولومبيا العاصمة بوغوتا. أولا كولومبيا وين موجودة إذا بدنا نفسر للمشاهدين، وبالتالي بنرجع بنشوف الفلاج على المونيتور تنحكي عن the main historical steps of the country. كولومبيا هي أمريكا الجنوبية على البوردر أو على الكون تبعها. في عندنا بورد مع فنزويلا، أرجنتين، لا با أرجنتين، فنزويلا، برازيل، إكوادور، بيرو وبنما les deux océans, Atlantique والباسيفيك. نعم. أوكي. بلد كبير كتير، في مليون كيلومتر مربع تقريبا، وفي 50 مليون كولومبي. 50 مليون كولومبي. كولومبي والكوميونتي اللي هي ليبانيز، ليبانو اللبنانية، كوميونتي سي. الرجال اللبنانية في شي نص مليون متحدثين بالاسم اللبناني. واو estupendo. بس muy bien. Es un nombre estupendo. سي número Sí, estupendo. claro, lógico. سي بدنا نحكي عن المين هيستوريكال ستيبس اوف ذا كونتري. اذا بدنا نشوف هلا على المونيتور ذا فلاج اوف ذا كونتري ببين على الشاشه علم كولومبيا مع الالوان. شو فيك تخبرنا؟ وبالتالي المراحل التاريخيه اللي قطع فيها البلد. الأصفر معناتها الشمس والذهب اللي في بالبلد. السول. السول الأورو. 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 entonces el sol y el oro. الذهب والشمس باللون الأصفر. El azul es los mares el cielo. سي. الأسول هو لون بدل على لون السماء. نعم. والأحمر. El rojo. La sangre que derramaron los patriotas por Colombia. سي seguramente la guerra يلي عصفت بالبلد. إذا اللون الأحمر هو بدل على الحرب يلي عصفت بالبلد للأسف الشديد. لا وبحكي للاندبندانس تبع كولومبيا. استقلالية كولومبيا. خبرنا شوي عن استقلال كولومبيا سعادة السفير بأي إن 1820 كنا تحت ايد الاسبانيولي. سي. وصار في تحرك كبير كتير. إذا 1820 استقالت كولومبيا. وصار في الموفيمنتو سي del 20 de julio 20 juillet. نعم. وهيك بلش مش بس كولومبيا مع سيمون بوليفار. اذا التحرك اللي صار التحرك الشعبي اذا شيء. سيمون بوليفار مش بس بكولومبيا، كان جاي من فنزويلا. تتذكر انه ما كانت كولومبيا بس كولومبيا، كانت فنزويلا وكولومبيا وهذا اسمه لا جران كولومبيا. Entonces la Gran Colombia es todos son todos los países que estaban bajo el dominio y que hacían parte de Colombia. Panamá, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia. era parte de la Gran Colombia. هن كانوا جزء من كولومبيا إذا لنفسر للمشاهدين، وبالتالي استقلوا. La Gran Colombia. Sí. La Gran Colombia. وصاروا الmovimiento independentista nace en Venezuela، يعني خلقين بفنزويلا وبس بيطلع بكولومبيا وبكل المناطق. إذا كان في شيء اسمه كولومبيا العظمى أو الكبرى يلي كان فيها بنما، بيرو، كل هالبلدان، وبالتالي هن استقلوا عن كولومبيا إذا بدنا نفسر للمشاهدين بموجب الحركة الشعبوية يلي صارت ب 20 تموز أو لا؟ هيدي ما خاصة 20 تموز. لا هيدي 20 تموز وقتها صار في الاستقلال مع ضد الاسبانيولي، مع الاسبانيوليه. اوكي صار في 20 خوليو. وجران كولومبيا كانت قبل 20 تموز. كانت بأي سنة تقريبا؟ كل حياتها كولومبيا كان اسمها لا جران كولومبيا. كانت فنزويلا واكوادور وبوليفيا هذول كانوا كلهم لكولومبيا. ما صار في حرب، ما صار في حرب استقلال لهم، لا.
مهم. بس كانوا استقلوا من الاسبانيولي. Sí, اوكي. sí. Il regimiento de este país, democrático, repúblico, الريجيمنت ¿qué podemos decir? الريجيمنت es un régimen democrático, es Ujú. una república, República Independiente de Colombia, Entonces, una república, un régimen democrático. democrático, Sí. claro. lógico. Ujú. Con un presidente, en este momento representado en el Líbano, que es el doctor Iván Duque Márquez. Ujú. Tenemos un Senado que es bicameral, Ujú. un Senado bicameral. Two chambers, غرفتين. chambers. سي. Two chambers. إذا النظام الكولومبي هي جمهورية كولومبية العاصمة بوغوتا، وبالتالي فيها الغرفتين يلي هن الغرفتين البرلمانتاريوسية، وبالتالي هي مستقلة وديمقراطية. مهم. Muy bien. Es un país que ha tenido muchos altibajos. Es un país relativamente joven, porque llevamos alrededor de 200 años de independencia. Digamos que comparado con el Líbano es un país más reciente. مهم. Sin embargo, históricamente como república y como nación existe. مهم. No es tan antiguo como el Líbano, هو pero إذا هو بلد يانع ويانع لأنه مش من زمان أخذ الاستقلالية، استقل es وبالتالي نشأت 200 سنة. الجمهورية المستقلة الكولومبية. سي. هكذا. هلا بنعرف انه لبنان بلد له 6000 سنه، بس بلد كبلد لا. البلد كبلد كريبوبليكا اندبندونت دي لها 60 70 سنه، مش صحيح. اكثر من هيك. اوكي. صحيح. ف شو هذا الشيء لازم نفكر فيهم، لازم نفكر فيهم. نعرف انه في بلبنان في ارض اسمها لبنان وله 6000 سنه وحلو كثير، بس بلد كبلد لا، ما فينا نقول هيك. Ujú. Si vamos a hablar ahora del capital Bogotá, ¿qué podemos decir عن العاصمة بوغوتا؟ شو فيك تخبرنا؟ Bogotá es una ciudad que cuenta con aproximadamente 10 millones de habitantes. مدينة تحتوي تقريبا على 10 مليون بين 10 نسمة. مليون واو. شخص. Es una ciudad muy grande, como todas las grandes capitales de América Latina, es muy grande, muy وهي poblada. مدينة جدا كبيرة Sí, لأمريكا اللاتينية، وهي عاصمة البلد. sí. Obviamente se notan los dos focos de pobreza y de prosperidad. Hay las dos grandes, está muy marcado, digamos así, las zonas donde es gente de bajos recursos y la gente que tiene más recursos. Ujú. Pero la pobreza es alta, sobre todo en las zonas como son Ciudad Bolívar, Kennedy, son sitios de Bogotá que son muy marcados por la pobreza. Ujú. Y hay otros lados como Santa Bárbara, Santa Ana, que son mucho más pudientes, digamos así, donde ahí la gente tiene mayores recursos económicos y está muy marcada la diferencia. Entonces حتى الحركة الاقتصادية بهدول المدن هي ناشطة جدا، ويعتبرون تعتبر من المدن الكبيرة اللي ذكرتها حضرتك. لا. Sí. Okay. ¿Kif? ¿Qué está diciendo? No. Sí. No es lo mismo. Yo estaba hablando de que Bogotá estaba dividido en gente pudiente, Ujú. económicamente pudiente, y gente que no es pudiente. Ujú. Básicamente عندها بوفار ايكونوميك اقوى من غيرها. Sí, sí. los claro. menos favorecidos son la gente de Ciudad Bolívar y Kennedy, ¿ok? مهم. أو أوكي. de شو فيك تخبرنا عن الحركة السياحية؟ سياحية. Sí. توريست. توريستيكو. Sí. كولومبيا بلد كتير سياحي، مهم. بس أهم شيء لاكوت أتلانتيك، Sí. يعني كارتاجينا، سانتا مارتا، حلو كتير. Desafortunadamente عاملين بروباغندا على مدellín وعلى بابلو اسكوبار كتير قوي، مهم. وما حدا بيحبه بكولومبيا، مش كتير بيحبوه بكولومبيا. ليه؟ شو لا، السبب؟ لأنه بابلو اسكوبار قتل كتير ناس، Sí. ما كان إخوه أبدا، مهم. ما عمرك ما بتشوفوه بالفلومة. Sí. C'est pas vrai. مهم. C'était un tueur, il a tué des quantités énormes de gens. مهم.
فاذا في كثير ناس بيشوفوه كصغار ولا ما كان صغار ابدا. هو كبطل. اها ما مهم. كان مهم. ما كان قتل كثير ناس منه ما بيحبوا كثير. فبس في عندنا اشياء مطالع مثل كارتاهينا وسانتا مارتا حلوين كثير. والتوريزم بكولومبيا عم بيطلع عم بيكبر كثير. مؤكد هلا مع الكورونا بالعالم كلها ما فينا نفوت ما فينا نقول انه تروحوا لانه مش هيدي. كيف عم بتعيش كورونا اليوم كولومبيا؟ ولا كورونا بكولومبيا صار في عندها 1,033,000 واحد مصابين. او ماي جاد. وبس في ريكوبيري 933,000 او ماي جاد. 933,000 كا دو ريكوبيري. بس كثير مليون وشوي كثير. طوده مختلطة قد ايه تقريبا؟ لا في 30,000 واحد 30,000 واحد. 30,000 واحد. يعني نحن مقارنة مع الديموغرافية اللي موجودة بالبلد ايه مش كتير 30,000 واحد سعادة السفير؟ بلا لانه اذا ديموغرافيكمون 50 مليون ça serait le zéro non مش كثير لا مش مش كثير كتير. لا. صحيح. على مليون واحد في 55 33 واحد ماتوا على 1000 على مليون مصابين مش صح. كثير. وكيف عم بيصير اللوك داون بالبلد؟ خبرنا شوي. اللوك داون سكر البلد وبعده مسكر. واحد ما بيقدر يروح على كولومبيا بعد نعم. انه لا ليه مش لانه حتى مسكر. انترنالي مسكر بين بعضهم المدن. لازم نفكر انه لتوصل على كولومبيا من لبنان الواحد بده يوصل يا اما فرنسا يا اما اسبانيا يا اما لندن. ومن هونيك ما بيقدر يروح على كولومبيا لانه مسكرين. تراجكتوار. نعم. وهنا بكولومبيا ما بيقدروا يروحوا على لبنان لانه كمان مسكر باسبانيا اكثر شيء. مهم. ما في تدغير ايتي ايفير بكولومبيا. مهم. كل الوقت ذات الشيء ما في ايتي ايفير. كيف الطقس تقريبا؟ مثل حسب العلو مهم. بس اكواتور وي. c'est sur l'équateur. سي. يعني c'est un climat tropical et ça dépend de la hauteur à laquelle on est souvent. بس اعمل لك يعني on peut être tout le temps à 25-26 degrés ou à 40 degrés où il peut pleuvoir beaucoup. مهم. مهم. S'il pleut c'est différent. يوفار سي. مهم. كنت عم بسألك ساعة السفير إذا المناطق من جوا مسكرة بكولومبيا، يعني اللوك داون انترنال لوك داون مهم. فيه. كيفي هلا لا هلا أوكي. فتحوها بشي شهرين. وهل هالشيء أثر على الوضع الاقتصادي ككل مثل ما مأثر وين ما كان أكيد؟ ايه كيف بدي اقول لك hay una crisis económica en el sí país. claro lógico Sí. lógico como en todas partes del mundo Ujú, la corona ujú, afectó tanto la parte de relaciones personales interpersonales del mundo ujú. como la parte económica. Sí. Hay un déficit enorme, el PIB Ujú. bajó enormemente, هناك pero no solamente en عجز Colombia, en todas partes del اقتصادي mundo, ضخم جدا وكبير جدا. سي. en todas partes del mundo. Pero es el nuevo mundo que tenemos que vivir, eso es lo que Sí. nos tocó y es lo que tenemos que hacer, ¿no? Seguramente. Sí, vamos a hablar ahora de los sitios turísticos en el país. أيا هن. Cartagena, Ujú. Santa Marta, Sí. Cali, Cali. Ujú, Medellín, toca nombrarlo porque es una ciudad muy linda, Medellín, ujú. sin pensar en Pablo Escobar, في Medellín. بعض الصور اللي بدها تقطع على المونيتور عن كولومبيا بنشوفها نحن والمشاهدين وسعادة السفير. فيك تخبرنا عن هالمبنى سعادة السفير؟ Eso es el Palacio de San Carlos, perdón, Palacio de Nariño, es la Casa de Gobierno, مهم. ¿ok? سي. Es en Bogotá. سي. إذا بدنا نحكي عن الرصوص ناتورال تبع البلد، شو فيك تخبرنا؟ الرصوص الناتورال تبع البلد أكتر شيء فيه زبرو الميهود. مهم. C'est un pays connu par les émeraudes. Et on est riche en pétrole, on est riche en tout, mais on ne peut pas l'exploiter beaucoup. Il y a eu durant 60 ans des problèmes internes en Colombie que maintenant le pays est en train de solutionner. مهم. Et ça va permettre d'augmenter
l'exploitation du pétrole surtout. هلا في عندنا مثل ما قلت لك زبروا، بالعالم كله بنبعت زبروا، واللبنانية شاطرين كثير بالزبروا بكولومبيا. حلو. ايه بيشتغلوا كثير بالزبروا بكولومبia. C'est un très bon business, c'est un business qui a grandi énormément. Depuis quand ça a commencé? Depuis, depuis Desde años. desde hace años, sí, claro. سي سي Sí, claro. سيغورامنتي. إذا بدنا نحكي عن البلان أوربان شو فيك تخبرنا؟ Ok. Le plan urbain de la Colombie, c'est un pays, c'est de Bogotá surtout. C'est Si. une ville qui est quadriculée. أها. Elle est assez bien organisée. C'est assez bien organisé. Es muy bien plano Muy urbano. bien planificada Sí, sí. en cuadrículas, calles y carreras. Sí. Bas, el problema, más fiada metro. No se pensó a largo ما في tiempo. metro. Más fi metro. No. Hasta ahora se va a hacer el metro. ¿Por qué? Porque la gente no piensa a futuro. No pensamos tristemente al futuro, sino inmediatamente. Y no se puede hacer así. Sí. Uno tiene que pensar al futuro. Pero la verdad es que Bogotá es una ciudad donde se abre, hay agua. في كتير مي. اوكي. فصعب كتير واحد يعمل مترو أوكي. ببوغوطا. لانه في كتير مي ما بيقدروا إيه. يعملوا اميناجمون كيما بيعملوا جورة بيلاقوا مي. بتطلع مي بالجورة. سي. صعب كتير مش هيدي. واذا بيعملوا هي مثل عملوا بفلوريدا سي. بميامي بيقدروا يعملوه بس بيطلع غالي كتير très coûteux. Entonces, ¿qué pueden hacer con el Están agua? hablando, se empezó a hacer, y yo pienso que se va a llegar a un acuerdo de una mezcla entre los dos. Una parte aérea y una parte subterránea. No, pero por el agua, ¿qué pueden el agua. hacer? ¿Por el agua? Nada. Sí. No se puede hacer. Cambiar de país no se puede. ninguna cosa. No, no se puede. Sí. No que yo entienda. حتى no que yo ولا sepa. توليد طاقة مثلا No. أبدا. Toda Bogotá está llena de flotando, agua. todo llena de agua, sí, claro. هيدي نعمة وهيدا غنى للبلد إنه يكون هالقد غني بالمي. فعلا فعلا. سعادة السفير إذا بدنا نحكي عن الاندستري شوي، عن الصناعة، ¿qué puede decirse? La industria colombiana es muy fuerte en todo lo que quiera, بكل شيء بدك. بس خصوصا بالبريت بورتيه بالجينز في كتير اللي بدك قوية كتير مؤكد. ما فينا نقول انه ما في القهوة البن c'est fameux en Colombie, mais c'est plutôt agricole. حتى c'est devenu une industrie. Sí, y al fin de nuestro episodio, si vamos a hablar de las mujeres en Colombia, los derechos de las mujeres, حقوق المرأة في كولومبيا, ¿qué podemos decir? Las mujeres en Colombia, fantásticas. No puedo decir nada diferente. Pero afortunadamente en Colombia tienen derechos, los mismos derechos que el hombre. No ha sido fácil, como en ninguna parte del mundo les ha tocado luchar demasiado a las mujeres. Demasiado quiere decir que lo tienen, pero no debería pedirse. Es algo que no tiene que pedirse, es algo normal en la mujer. Ser mujer o ser hombre es una... Son iguales, es una igualdad. إذا المرأة الكولومبية في كولومبيا والرجل هن متساويين بالحقوق وبالتواجد اللي حضرتك تفضلت وحكيت عنه، والمرأة في الحياة السياسية المخير en la parte política, sí. Muy bien, de hecho, hoy en día, la canciller de Colombia es una mujer, la vicepresidenta es una vicepresidenta, una mujer. La alcaldesa de Bogotá es mujer, es una alcaldesa. حتى le maire de Bogotá es une femme. مير مختار بوغوتا هي امرأة، حتى غرفة البرلمان المرأة التي هي امرأة. ¿Cómo se llama? Hay muchas mujeres, pero la ministra, وزيرة الخارجية Claudia Blum. Claudia Blum, sí. Está ahora Claudia. Exactamente. Estupenda. Y la vicepresidenta, حتى نائب رئيس الجمهورية هي مارتا لوسيا راميريز. حلو. قد ايه
quanto نيفيل او تيمبو الاستادو كولومبيادو عنده ثقة هالقد بالمرأة؟ بالقليلة أنا بحياتي كل مرة شفت النسوان والرجال ذات الشيء. مهم. على تاريختي له شيء 50 سنة بتمشي المرأة على ذات الإيد، ذات الإجر تبع الرجال. سي. معكد قبل، لأنه مش بس بكولومبيا، بكل أمريكا، بالعالم كلها. مهم. حتى إذا بنشوف تيبا صار بالمتحدة قدروا يصوتوا، واحد يفهم ما كانوا يقدروا يصوتوا النسوان، مع إنه ما كان له حق. هلا له حق من وقت. Su Excelencia, embajador de Colombia en Líbano, el señor Fernando Holo. Muchas gracias para este Muchas gracias a ustedes. episodio y entrevista matinal. Muchas gracias a ustedes, Really. muy amables. Thank you. حتى لقاءات أخرى. أنا بدي أقول لك نهارك سعيد. تكرم عينكم. شكرا. نحن وياكم مشاهدينا لليوم خلص لقائنا من برنامج على الموعد الصباحي. بودعكم أنا جوال حتى لقاءات أخرى والله معكم.